يا بس عفونا بانترنت. عزاوي يدور واي فاي بالصحراء، وينك واي فاي بالصحراء؟ عزاوي من الشباب اللي ويانا بالكادر حبيبي موقع المحترفين اللي زنبور انت خوف بالصور. الله يحفظك الله يخليك حبيبي. طبعا هذا كرك لو شاي، هذا كرك. ان شاء الله يا ربي يتكلل هذا الجهد والتعب والسهر والركضه ان شاء الله بانجاز يليق بمنتخبنا. عاشت ايدك. تدللون، يعني تعبنا صدق هالفترة هاي، وبالعكس هاي الفترة انا كنت ناوية انه نتعب، لانه هي هاي فترة ذهبية، فترة كاس اسيا تجينا مرة كل 4 سنين، فاذا هسه ما نشتغل شو وقت نشتغل؟ اذا خلصت كاس اسيا شنو خططك؟ هل ناوي توقف شنو؟ لا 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 طبعا طموح ما يوقف، احنا قبل سنة وين كنا، وقبل سنتين، وقبل 4 سنين ما كنا نتوقع احنا راح نوصل هيك مرحلة. ان شاء الله ان شاء الله الخطوات الجاية اكو هواي خطوات واكو هواي مفاجآت، يعني ان شاء الله تكون موجودة، يعني التوسع يستمر ان شاء الله. ان شاء الله. عاشت ايدك. خليني اشوف بقية زملائنا اللي ويانا، طبعا عندنا المصور المتالق وفاق علاوي، وفاق جاي شنو هم وفاق هم علاوي جاي من امريكا. حبيبي حمودي الذهب، والله يعني انا جدا فرحان بهاي اللمة الحلوة. طبعا وفاق انا شفته اول مرة بكاس اسيا باستراليا، بس انت كنت يمكن تشتغل بغير خط وانا كنت بغير خط، بس هالمرة الخفاجي جمعنا سوا. اكيد اكيد لي شرف والله، وحبيبي يوسف تسلم، فلي شرف انه نتعامل سويا ونكون بكادر عمل واحد، واشكرك حبيبي يوسف انه جمعتنا سويه بهاي اللمة الحلوة، وان شاء الله يتكلل نجاحنا بتتويج منتخبنا بكاس اسيا ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. حيدر اسرع واحد يبرد، لبس القمصله بسرعة. يمكن احنا مرات يعني ها نرجع ننام بالليل يعني متاخرين، بس حيدر يبقى للصبح يمنتج. يوم شنو منتجت اخر شيء؟ شنو يوم اخر شيء؟ اخر شيء؟ إيه؟ مال تدريبات ايران. تدريبات ايران. حيدوري. شلون عمار وياك؟ عمار؟ ورد عمار. وما يضغطك؟ لا. زين وياك؟ طبعا يحكي الصدق. إيه؟ زين. زين هسه تاخذ الكاميرا من عمار خل نروح عليه. شيل هاي هاي وين وقعد شيلها. Thank you ناصر، thank you مصطفى، شكرا شباب. Taste the feeling.